السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم راح نكفي الدرس تبع الإيكواسيون l'oxydation والإيكواسيون دو ريدكسيون. طيب نحن اليوم بعد نحل هيك كم سؤال صغير لحتى نشوف اللي فهمناه إذا كان معلق براسنا أو معلق براسنا. أول شي عم بيقلنا هون déterminer les nombres d'oxydation de Cl, S et P dans les espèces chimiques suivants. أول واحد Cl2 النمبر d'oxydation ل Cl2 égal قد شو؟ زيرو لأنه كور بيور سامبل. طيب الCl خليني أعمل جدول هون. insert nombre d'oxydation l'élément 1 2 3 4 5 هون الإليمون، هون النمبر d'oxydation، هون إذا في عنا ملاحظات. خلينا نحط أول شي Cl2 بعدين Cl بعدين Cl moins KClO3 وClO. أنا رح أحل بس أول إكزامبل، الإكزامبلين التانيين بنحلهم بس نرجع على الدرس إن شاء الله. الCl دي نومبر دوكسيداسيون لإله زيرو لأنه كور بيور سامبل. الCl لحاله كمان زيرو لأنه بس موجود لحاله. الCl موا هو موا لأنه إيون مونو أتوميك. هلا الKClO3 الكا بدي أعطيكم إياها أنا بلس هون بيكون عاطينا هو النومبر دوكسيداسيون للكا إيجال بلس فهون بدي حل أنا بقول نومبر دوكسيداسيون للكا بلس نومبر دوكسيداسيون للسي ال بلس كم او في 3 3 نومبر دوكسيداسيون للأو إيجال زيرو. ليه زيرو؟ لأنه هون عندي أنا ما في بلس وموا. طيب هذه فيني أحطها بلس بلس النومبر دوكسيداسيون للسي ال هون إكس بلس 3 فوا موان 2 إيجال زيرو. يعني 1 plus x moins 6 égale 0. 1 moins 6 moins 5 plus x égale 0 يعني x égale plus 5 وبصير عندي النمبر دوكسيداسيون للسائل بهي الحالة égale plus 5 حرف ال V5. طيب البارتي 2 و 3 نفس الشيء بنحلهم، ما رح حلهم انا هلا، بدي حل سؤال تاني لان عن اللي شرحته بعدين. طيب هون السؤال بيقلنا on donne les deux demi-équations suivantes. Zn بيعطيني Zn2 plus 2 électrons و Ce2 plus 2 électrons بيعطيني Cu. Identifier les demi-équations électroniques. طيب اول شيء انا بدي اطلع باول ايكواسيون هذه قد ايه
النومبر دوكسيداسيون للزد ان. النومبر دوكسيداسيون للزد ان ايجال 0. طيب الزد ان 2 بلس النومبر دوكسيداسيون لها بلس 2. ليش بلس 2؟ لانه في عندي زد ان ايون مونو اتوميك. طيب بتطلع انا هون النومبر دوكسيداسيون لزد ان من الزيرو للبلس 2 شو عم بيصير فيه؟ بقول نومبر دوكسيداسيون augmente. يعني هذا الشيء بيعني انه هي اوكسيداسيون. ما هيك؟ فاذا هون اذا بدنا نكتبها كتيبه هون عم نقول le nombre d'oxydation de l'élément Zn augmente de 0 à plus 2, donc il subit une oxydation. لانه هون العدد الاكسداسيون عم يرتفع يعني هي اوكسيداسيون. طيب في نعتبر نحلها بطريقه ثانيه. هون الزد ان عم يخسر الكترون، بس يخسر الكترون يعني هي اوكسيداسيون. نقول الزد ان سوبي لوكسيداسيون كار il perd 2 الكترون. طيب الثاني السي او 2 بلس شو عم يصير فيها السي او 2 بلس؟ عم تربح الكترون يعني هي ريدكسيون. هذا هون بقول انا كان عندي نومبر دوكسيداسيون بلس 2 وصار 0. لكن النومبر دوكسيداسيون شو عم يصير فيه هون؟ من البلس 2 للزيرو ديميني. بقول nombre d'oxydation diminue يعني réduction. إذن هون فيني أنا أعتبر إنه بقول le nombre d'oxydation de l'élément Cu2+ diminue de plus 2 à 0, donc il subit une réduction. طيب السؤال اللي بعده عم بيقول لنا بريسيزي لوكسيدون الى ريدكتور. هيدي ما شرحناها بدنا نشرحها هلا. رح احطها بالاحمر مشان تعرفوا. الاوكسيدون هو كي سوبي لا ريدكسيون. اللي بيعمل ريدكسيون بنسميه اوكسيدون. والريدكتور كي سوبي لوكسيداسيون بالعكس. طيب اللي عم يعمل اوكسيداسيون هو هون الزد ان. فالزد ان عم يعمل اوكسيداسيون كي سي بي الاوكسيداسيون مين شو بيكون هو ريدكتور. لكن هو هون بيكون الزد ان. واللي عم يعمل ريدكسيون مين هو هون؟ السي يو 2 بلس. لكن السي يو 2 بلس هو الريدكتور. عم يعمل ريدكسيون يعني هو الاكسيدون بيكون. لكن اللي عم يعمل اوكسيداسيون بنسميه ريدكتور، واللي عم يعمل ريدكسيون بنسميه اوكسيدون. اكرير ليكواسيون ريدوكس رقم 3. بدي اكتب الايكواسيون ريدوكس. حتى اكتب الايكواسيون ريدوكس في عندي انا هون جمله بدي اقولها. durant une réaction chimique كاتبها انا قبل il y a conservation du nombre des électrons. Le nombre des électrons gagnés égale nombre des électrons perdus. بكتبها هي ذاتها هون. durant une réaction chimique
il y a une conservation des nombres des électrons. Le nombre des électrons gagnés égale le nombre des électrons perdus. بجمعهم، بس بتأكد أول شيء في عندي 2 إلكترون ب2 إلكترون، بعدين قبل السهم بحطهم مع بعضهم وبعد السهم بحطهم مع بعضهم. هلا نعتبر أنا عندي 2 إيكواسيون تانيين هن Zn2 plus 2 électrons وعندي ال AG plus plus 1 électron بيعطيني AG. طيب أول وحدة هذه هي بتكون أوكسيداسيون. ليش أوكسيداسيون؟ لأنه عم تخسر إلكترون، أو طريقة تانية لأنه الزد ان كان نومبر دوكسيداسيون 0 صار بلس 2 ارتفع. تاني وحدة هون بتكون ريدكسيون. ليش ريدكسيون؟ لأنه نومبر دوكسيداسيون عم ينخفض، أو بنقول لأنه هو عم يخسر إلكترون. طيب إذا أنا هدول بدي أجمعهم، كيف بدي أجمعهم؟ كمان بدي أقول الجملة durant une réaction chimique, il y a conservation du nombre des électrons. Le nombre des électrons gagnés égale nombre des électrons perdus. طيب بدي أحطهم فوق بعضهم. بحط أول إيكواسيون، بدي أحط ثاني إيكواسيون. بس أنا هون بلاحظ إنه الإلكترون منهم قد بعضهم. في عندي أنا هون 2 إلكترون، بينما تحت في عندي 1 إلكترون فقط. فهون بدي أعمل شغلة حتى يصيروا نفس الإلكترون. الآن حتى تصير بدي شو بعمل؟ هذه كلها بضربها ب2، يعني بتصير 2 فوا. ال2 بتضرب الAG بلس وبتضرب ال1 وبتضرب ال2 AG. فهيدي هون بتصير هون 2 AG بلس و2 إلكترون و2 AG. يعني إذا أنا بدي أكتب هدول مرة تانية، هون 2 وهون 2 وهون 2، بتصير ال2 وال2 بيروحوا. بفضل قبل الإيجال Zn مع 2 AG بلس وبعد السهم Zn2 بلس AG. هلا هيدي اذا كان معي انا 2 و نعتبر معي 2 و2 ما بعمل شيء. 2 و3 بضرب فوق ب3 وتحت ب2 بيصيروا 6 ب6 وبجمعهم. فحتى اجمعهم انا بقول هيدي الجمله بدي يكون على نفس الالكترون عندي قبل وبعد. المره الجايه ان شاء الله بنحل هذا السؤال رقم 2 وبنرجع نشرح نكمل الدرس. بيكون هيك خلصنا نص الدرس، بفضل علينا نص الدرس.